من دلوقتي يا فندم المنطقه دي ضرب هاني ابن اختي. هو المعلم حصل. وفيها ايه؟ تعال قرب. بص، انت بني ادم. انت ايه؟ بني ادم. ودي ايد مش طفايه. دي ايه؟ ايد مش ايه؟ مش صفايه. برافو برافو عليك يا حبيبي، برافو. اما بتفهم بتبقى لطيف قوي. ميرسي خالص. ايه ده؟ ايه اللي انت عملته ده؟ انت ايه؟ انا بني ادم. انت حيوان. فإن ذلك يرجع لأحد الأمرين. حاجه زي الاولى كده، المشهد حاسس انها علبه بودر لجنة السلام عليكم. معانا عدد ان شاء الله. داخل توزع اللبن، ايه اللي بتقوله ده؟ فتحت الساعه كام النهارده؟ هي ورشة خراطة؟ مش عارف اقول ايه. حد سأل عليا في السجن. مين هيسأل عليك انت؟ طب اقول ايه؟ انا مش عارف اقول يعني ايه مش عارف تقول ايه؟ انا مش حفظتك كل حاجة وفهمتك. ماشي من المرتفق. وايه المشي اللي انت ماشيها دي؟ انا الكلاب كانت عطابرني من رجلي وانا جاي. دول خطفوا كيس السندوتشات مني. والله ده كلاب ده حد يفهمهم ان انا مدير السجن يعني. حاضر. هم مش بوليسي ولا هم خرمنت؟ خرمنت؟ يعني متلخبطين كده. خرمنت ايه اللي انت بتقوله ده؟ بوليسي. طب والعيال دول عملوا ايه؟ حاولوا يهربوا وفشلوا يا فندم. طب وانت بتعذبهم عشان حاولوا يهربوا ولا عشان فشلوا؟ عشان حاولوا يهربوا يا فندم. طب والزنازين اترشت قدامها ولا ايه؟ رشوا ايه؟ وبخرنا كمان يا فندم. عشان النفس طبعا. نفس؟ ما انت اللي مش عارف تفهم.